داشان الله تعالى مخلوقها ذكر فإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم ونزل نسل شيئا شيئا تعوانا كبيخا كبير بزنا كلب كحمار إلا يسبح بحمده وقال هذا رب العالمين تسبيح وتحميد باني أين رب العالمين ذكرته ولكن لا تفقهون تسبيحهم إذا لا تسبيح باني نقول لا مرد المخلوق لا تسبيح تحميد تأكيد ومن ذلك التسبيح باني داود لتعبانين من ذلك من داود وكتاب الجامع والجمهورية زراعة خبري تأكيد ذكري لابد من لك لها لكن أولنا كنا رداوين اذكروا الله يا غافلين اذكروا الله يا غافلين نقول هذه الشرباسي هذه الشربة وسعنا خبرته يا الله يا دور يا غفلت كونكو الله يا دور يا غفلت كونكو لما نقول مخلوق من لك كندخل نعم كداوين اذكروا الله يا غافلين اذكروا الله يا غافلين الله يا دور يا غفلت كونكو الله يا دور يا غفلت كونكو أمر بقال جمعنا على وقت رب العالمين ذكرته التسبيح سلسلة التسبيح دا مذكر دا يقولون كيوي سلسلة براس كيوي خارحة دا سلسلة سبحان الله الحمد لله